السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من السلسلة ديالنا ديال الالكترونيك دو باز ديال اسكات. في الفيديو هذا غادي نشوفوا le paramètre de l'amplificateur. Les paramètres de l'amplificateur, moi le gain en courant, le gain en tension ou l'impédance d'entrée ou l'impédance de sortie. مزيان، دابا غادي نشوفوا كي شفنا في الفيديو اللي فات سميتو لو مونتاج ديال يعني le modèle la circuit équivalent ديال transistor en utilisant le modèle hybride. هذا هو transistor en utilisant le modèle hybride. هذه l'impédance H1 هذا هو le tension يعني le tension H12 fois V2, le tension de courant H21 fois I1 وهذه l'impédance 1 sur H22. هذه شفناها في الفيديو اللي فات كيفاش يعني حددنا هاد لا سيركوي هادي ولا لو مونتاج ايكيفالون ديال ترانزستور نوتيليزون لو موديل هيبريد. غنزيدو عليها نكملو لا سيركوي ديال الاي سي اللي كنستخدموها في ليتود ديال ترانزستور في لو مود امبليفيكاتور، حيت هنا كنستخدمو كوم ان امبليفيكاتور. لو مود امبليفيكاتور يعني لو بوين دو فونكسيونمون كتكون في لا ريجيون ديال لامبليفيكاسيون. كنزيدو هاد لا ريزيستانس ار اس كتكون حدا لو جينيراتور فاريابل، وهذه لا ريزيستانس ار ال ولا كنسموها لا ريزيستانس دو شارج. هذا هو الموديل هيبريد، هذا هو اللي استخدمناه باش حددنا هاد لا سيركوي هادي ايكيفالون ديال ترانزستور. لا بروميير كيسيون ولا لا بروميير بارامتر هو لو غان اون كورون. لو غان اون كورون شنو كيساوي لا تونسيون دو سورتي سور لا تونسيون دونتري. لا تونسيون دو سورتي في هاد لوكا عندنا هو اي ال، هو عكس اي 2، هو اي ال سور اي 1 اللي كيساوي موان اي 2 سور اي 1. هذا هو اللي غنحاولوا اننا نحدو موان اي 2 سور اي 1. غادي نستخدموا هاد ليكسبرسيون هادي لا دوزيام اكسبرسيون اي 2 est égal à نحاولوا اننا نحدو لي بارامتر ديال لامبليفيكاتور اون فونكسيون ديال هاد لي كونستون هادو، باسكو هاد لي كونستون هادو كيعطيوكم لي فالور ديالهم في يعني لي دوني ديال ليكزيرسيس. غنستخدموا هاد لا دوزيام ايكواسيون I2 est égal à H21 fois I1 plus H22 fois V2. V2 عندنا من خلال المونتاج عندنا V2 est égal à moins I2 fois RL. كتساوي V2 هي V2 شنو كتساوي V2 كتساوي IL fois RL و IL كتساوي moins I2 fois RL. من خلال المونتاج هتجبدها سهلة. ها هي V2 شنو كتساوي IL fois RL اللي هي moins I2 fois RL. مزيان، نجيبو هاد moins I2 fois RL fois H22 حدا I2 عطينا I2 plus I2 fois RL fois H22 est égal à H21 fois I1. نعملو ب I2 عطينا هي 1 plus RL fois H22 est égal à H21 fois I1. مزيان، احنا نديرو I2 sur I1 غتساوي لنا H21 sur 1 plus RL fois H22. انا لو غان اون كورون هو moins I2 fois I1 اذا غيكون عندنا لو غان اون كورون كيساوي moins H21 sur 1 plus RL fois H22. La détermination ديال لو غان اون كورون c'est très facile. شوف انك كتستخدم لا دوزيام ايكواسيون ديال لو موديل هيبريد وكتعوض V2 بسميتها ب موان اي 2 فوا ار ال وصافي صافي كيولي هذيك كتجيب اي 2 حدا اي 2 كتعمل وكتهبط الاكسبرسيون اللي حدا اي 2 وكتعطيك لو غان اون كورون. دابا غندوزو لو غان اون تونسيون هو فاسيل. Le gain en tension هو V2 sur V1 هو le tension de sortie sur le tension d'entrée هو V2 sur V1. V2 شنو عندنا كتساوي ديجا قلنا ان V2 كتساوي moins I2 fois RL sur V1. كيف قلت لكم اننا نحاول نحدو كاع لي بارامتر اون فونكسيون ديال لي كونستون ديال لو موديل هيبريد ديال H11 و H21 حيت في لي زيكزيرسيس كيف قلت لكم انهم كيعطيوكم هاد لي فالور. V2 شنو كيساوي moins I2 fois RL sur V1. مزيان، هاد I2 بالنسبه لو غان اون تونسيون غادي نحاولوا اننا نستخدموا لي بارامتر اللي ديجا حسبنا. مزيان،
moins I2 fois RL sur V1 est égal à I2 هذه كنعرفوا أن AI le gain en courant qui s'appelle I2 moins I2 sur I1 يعني moins I2 est égal à AI fois I1 عطينا إذا moins I2 نعوضوها ب AI مضروبة في I1 fois RL sur V1 وغادي نضربو الفوق في 1 sur I1 والتحت كذلك في 1 sur I1 باش تعطينا أن لو gain en tension كيساوي هادي Z هادي A AV هادي لو gain AV ماشي AO AV le gain en tension qui s'appelle AI اللي هو le gain en courant اللي ديجا حسبناه في الاكسبرسيون اللي فاتت في الديابول اللي فات مضروبه في RL sur ZE. هاد ZE غنحسبوها غادي نحسبوها في الفيديو الجاي يعني هي كوم اون دوني. حاولت انا ندير لكم لي غان في فيديو واحد ولي زامبيدونس فيديو اخر. المهم هاد لو غان غيكون كوم عندك كوم ان دوني ZE لو غان دونطري اللي شنو كيساوي V1 sur I1 V1 sur I1 واللي ديجا غنكونوا حسبناه اللي كيكون كيساوي H11 زائد دلتا H فوا RL sur 1 plus H22 فوا RL بحيث ان دلتا H كتساوي H11 فوا H22 moins H12 فوا H21. كيف قلت لكم سهل الديترميناسيون ديال لو غان طونسيون. يسوفي انك كتب V2 كتعوضها بموان I2 فوا RL. موان I2 هي AI فوا I1 كتهبط هاد بحال اللي كتهبط هاد I1 لتحت ولا كتضرب في 1 sur I1 الفوق و 1 sur I1 لتحت كتعطيك V1 sur I1 لتحت وهنا كنختزلو ب I1. هاد V1 sur I1 هو لامبيدونس دونطري اللي ديجا غتكون حسبتيها غندي نحسبوها ان شاء الله في الفيديو الجاي وهي اللي كتكون ديجا حسبتيها كتساوي H11 plus delta H fois RL sur 1 plus H22 fois RL و AI هي ديجا اللي حسبنا في الديابول اللي فات هي موان H21 sur 1 plus RL fois H22. يشوفي دابا انك كتشد هاد ZE وكتعوضها هنا في هاد ليكسبرسيون هنا وهاد AI كتشدها وكتحطها هنا وكتلقى ليكسبرسيون ديال لو غان اون طونسيون اللي غادي تكون هي moins H21 يولي غير تعويض فقط moins H21 fois RL sur 1 sur H11 plus delta H fois RL. هذه هي ليكسبرسيون ديال لو غان اون طونسيون. في بعض لي زيكزارسيس يقول لك عطيني لا بويسونس دو غان. La puissance de gain tout simplement كتكون ديجا حسبتي لو gain en courant حسبتي لو gain en tension. La puissance de gain هو لو gain en tension fois le gain en courant. أنا معروفة la puissance هي I fois U هي I fois U وهنايا la puissance de gain c'est-à-dire تضرب لو gain en tension fois le gain en courant يعطيك la puissance de gain. Une remarque, c'est que les deux expressions, les gains, le gain en tension, le gain en courant, هما valables بالنسبة لتوت les circuits ديال الترانزستور. يعني أي مونتاج سواء émetteur commun, base commun, أي مونتاج كيكون هاد les expressions sont valables. Et merci pour votre attention. Ciao ciao.